Aslama, salam, sabah al-khair, masa al-khair, bonjour. Salam alaikum, واش راكم؟ Ça va? Ça va, vous allez bien? راكم بخير؟ إذا نايل, c'est ça? Salam. Rabia, salam. واش راكم؟ نقولكم حاجة, moi je suis morte. والله العظيم, je suis vraiment je suis très fatiguée. Sarah Théma, bonjour. Miracle, miracle, bonjour. Aude, pardon, je vais allumer par là. Moi j'ai pas dormi. Oulidi, il est malade. Allah يجيب الخير. Il a de la fièvre, des courbatures. الله يجيب الخير والله العظيم. ولينا دركا واحد راسو يوجعو سي بون. Il pense directement au virus. الله يعافينا. الله يجيب الخير. بن بسة فريدة, بونجور. والله العظيم غير من البارح هو سافا با, كان صايم. دايوغ اليوم فطرتو بالسيف عليه, راني غير نعطيلو في لي تيزان. من البارح وهو بلوتو منو البارح, والبارح سيتي بوكو واليوم سي بيغ. الوغ سامحوني برك دقيقة بركة. فوالا فوالا تري بيان. والله غير شوي تري فاتيغي. بون المهم نبداو حنا نكملو البارح يا اخي. جو دوفي فيغ هادوك لي بول هادوك تاع الاخر كي شفتو هكذاك مريض وداك المقروط حطيتوه بجيه تو سا. دونك جيتي كنت معاه. دونك فوالا نوريلكم دابور لي بول دو نيج. هامليك فوالا, هامليك لي بول دو نيج. ابروبو ناس البارح قريت كيلكو ميساج كاينين اللي كانوا يقولوا اون فوا با بيان ا كوز دي كومونتير. il faut juste glisser le doigt vers la droite ou vers la gauche. Voilà. هامليك. وهادو ماني نزيد نرغمدهم une deuxième fois. D'ailleurs j'ai posté une vidéo كيفاش درتهم. اللي يحب لا نوات كوكو il va adorer. moi j'adore. انا نحبها خير من اللوز, خير من الجوز, خير من. moi j'adore la noix de coco. c'est vraiment extra. فوالا. وشنو نتوما ويلا درتو هاد لا روسيت, ويلا عجبتكم ودرتوها. وي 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 ولا غير خرجت الصباح البارح خلاصولي. هاني اليوم شريتهم. هامليك والله جافي بلو البارح. البارح خلاصولي, لحيتهم ودرتهم في الغرس كي درت مقروط التمر. دونك هامليك في الترك يعيطولو كرنفل. هامليك ديك لو جيرافل. نو درتلو الصباح شريت 2 ساشي ودرتلو مع القارص وجانجومبر لا غير درتلو. دايوغ تو الطون نديرلو غير لي تيزان. وان شاء الله ربي يجيب الخير. بير دوريان عسلامة. حسيبة ما شيري عسلامة. il a 23 ans. il a 23 ans mon fils. الله يبارك. Merci Rose, bonjour. سيسي مع سلامة. والله غير راني نديرلو في لي تيزان.
راني ندير له مسكين تالمون خاف كل ما يجي لعندي الكوزينه ولا يجي لعندنا ولا يجي بالماسك يقول لي اون سي جامي، يقول اون سي جامي باش ما نعديكمش. فريمون اوني والله رانا عايشين بالخوف. هي نورمالمون ما خرجتش، هو صافي لونطون ملي بدا رمضان ما خرجتش كامل من الدار، ميم بور فيغ دي كورس ولا ما انا كنت نروح انا ولا مون ماري، ما خرجتش كامل. مي امين امين حمال ديكم، امين بارك الله فيكم، ميرسي بوكو. دونك شوفوا مي زامي نبداو على بركه الله. Alors pour être franche avec vous, tisane de درت له ولا غير بو درت له انا ندير له بون قبل ما يجينا هذا الفيروس هذا كي تكون عندنا اون غريب ولا ندير القارص نحطو يغلي افيك دو سكر ديجا، افيك دو سكر ندير عويد تاع القرفه، ندير هادو لي كلو دو جيروفل، جينجامبر، هادوما كامل سي بون سي بون بور بيرل دوريون. عسلامه، مرحبا بك، مرحبا بكم كاملين، مرحبا بكم كاملين، مرحبا بتو لي زالجيريان، مرحبا بكامل الامه الاسلاميه. دونك فوالا الوغ نوريلكم، جو في فو مونطري كيما يقولوا جو في اتر فرانش افيك فو. الوغ لاباط تاع المقروط تاع البارح ما عمرتليش عيني، جي با ايمي. الوغ زيد الفارينه وزيد هادي وزيد هادي، خليتها ريحت. اليوم الصباح كينت سيد حبيبه جات شابه ما تحلت، ما باسكو ريح، الوغ ما تحلت ما والو، مي جي با ايمي لا تيكستور، ماشي هذا هو المقروط تاعي. دوك نوريه لكم. هذيك الحبيبه كيفاش جات اللي درتها، هاوليك. بون طاب شويه بزياده، بون هاد الحموريه سي ان بو بوكو مي جي با ايمي. انا ما نحبش هذاك المقروط اللي يجي ليس. هو شوفوا قريتو الصباح راهو بارد تري بيان، راهو يدوب. شوفوا شوفوا صبعي كيش راهو يدخل. جيم با سيت تيكستور. دونك دوكو واش درت، هاي ديك لاباط، هاي ديك لاباط تاع هاد الحبه اللي وريتها لكم دركا. دونك انا هاد الحبه هاد لاباط نخليها بتجيه نهار نتوحش بزاف مقروط العسل، نجبدها ونديرو الله غالب. الوغ كاسكو جي في، عاودت قعد لي شويه تاع دقيق الصباح، عاودت بليت الدقيق الخشين ما خلطلو، درتلو 3 جي مي 3 ميزور، جوري دو فيلمي. درت 3 ميزور وزوج مغارف تاع العشاء تاع دقيق مويان. الوغ لا غروس سيمول، صحاب فرنسا سي لا غروس سيمول لو رونار، سينون دقيقهم قالوا لي سيم، لا غروس سيمول سيم il est très bien. فوالا دونك واش درت له، بليتو كيما لا ميم شوز كيما البارح، درت 3 دقيق وزدت بون 3 دقيق لا تخوازيام نقصت منها شويه، زدت شويه دقيق مويان 2 كويير تاع العشاء، تسمى غير قولوا ما زدتش، والسمن وشويه زيت، الملح بيان سور وكيلا ما وما زهر. فوالا وخليته رياح، ويجي يسيي هكذا اون توت بيتيت بول حبه ونص. هايديك مي طاب شويه بزاف، هايديك بون الحموريه سي با غراف، نزيد نقص له شويه، مي هذا هو اللي نحبو. اونكور ما رياحش، درتو الصباح اون اور ابري ولا قليتو. هذا هو المقروط اللي نحبو. شوفوا مرمل، شوفوا العسل، شوفوا فوايي. ودرت له غير شويه تاع اللوز باسكو قلت سي جامي يتحل ولا حاجه. دونك هذا هو المقروط اللي نحبو. الوغ الحمد لله. دونك جو في فيغ، انا باش ما نشدكمش بزاف ندير ان بودان نقليه قدامكم
d'accord. Eh, le renard, oui, il est extra. Le renard, الخشين. لا درت بالخشين. Mais alors la grosse semoule تاع le renard. نحبطكم شوية ها. اوه استغفر الله. Voilà. Alors vous voyez bien normalement. سي ماشي الخشين متوسط. فوالا نتوما تعرفوا والله ما على بالي. قال لي خويا البارح سيمي لي تري بيان. سورمون المتوسط مالا. جو سي با. كواكو احنا في بلادنا ما عندناش لا غروس سموله، ما عندناش داك الدقيق الخشين. مي هذا درتو الصباح قلت لكم ما رقدتش، درتو على 9 دو ماتان تسمى 7 تاع الجزائر. دونك فوالا خليته محسوب. شو كنت نهضر يا ربي جاوب لي. Le renard moyen, oui, peut-être. Sinon, vous mélangez entre les deux. C'est la même marque, c'est la même semoule. Vous mélangez. أنا مازالو بارد خاطر كان في الفريجيدير، هذا وين جبدتو. دونك فوالا أنا باش ما نحكمكمش بزاف، على بالي راكم مشغولين. دونك دنيا ربي يجيب الخير، ربي يجيب الخير. وي دوك نشوف. البارح يلافي با البارح مع طلوع النهار، اليوم الصباح يلافي دلا فيفر، كان سخون. والبارح ديجا في الليل كي كملنا لو لايف قال لي راني بزاف بردان، قال لي جي تري فروا. الوغ هو ماشي مبرد اصلا، لبس كان لابس ان تيشيرت وزاد لبس ان سويت فريمون سخون. تما انا راجلي قال لي لي مالاد، قال لي يونس كي قال جي فروا سي كو ماشي معويدو كامل في زمان الشتا وما يقوليش جي فروا. جو سي با والله ما على بالي. الوغ ولا غير عقلي شو با ما رانيش كامل في كوستويا محسوب. بايته نخمم، بايته راكو تعرفوا سي نورمال. لا ماشي راهي يبان ناشف، نو لا بات. شوفوا لا بات درتها الصباح وخليته كان في الفريجيدير. دونك لا بات الي اكسترا، راهو شابع يدام، درت له ليدام تاعو 3 كيلا يدام فايده، وخليته ريح تري بيان. دونك حسبوا راهي من 9 تاع الصباح ل 10 11 12 الوحده الزوج، صافي كمان 6 heures ريح. Non, il est très bien. La pâte راهي باردة، c'est tout. وشنو هذا مقروط العسل. فوالا. وانا نحب نخليه في الفريجيدير باسكو كي نخدم به ما يجوش هذوك لي تراس تاع لي دوا كي نحكموه هيتو، ما يكونش دافي، يكون بارد. لا بات تكون بارده، يا اوكان بروبليم.
امين يا رب العالمين. ربي يشفي ان شاء الله كامل مرضى المسلمين يا ربي. هو قلت له اسكو tu as du mal à respirer ولا non. اليوم الصباح il avait plus de courbatures que maintenant. لا يبان مخصوص ما راهوش مخصوص مدام، باسكو جي اسيي. هاي ديك الحبه راني قريتها، الي لا vous voyez. هاي ديك الحبه راني قريتها الصباح، راهو تري بيان، راهو مبسس ما عنده ما يزيد، وبرده ستاتيغ راهو مبسس ما عنده ما يزيد، ماشي يابس، راهو امبيكابل. فوالا. الحبه تاع البارح، لاباط تاع البارح جي با ايمي، ما نحبش المقروط انا ليس، جيم با، نحبو مرمل، هذا ما كان. داكور مدام، دونك ما راهوش خاصو الماء ان شاء الله، نورمالمون سي بون. باسكو جي ايسي انا قلت لكم ما نديرش المقروط كامل ومن بعد نطيح على راسي، نروح نقلي حبه يقعد جوري دي سوربريز. دونك باردون، نحط الزيت تسخن كيما قلت لكم البارح. الزيت ما نسخنوهاش النار قويه، نار متوسطه، باش الزيت ما تنحرقناش. داكور مي زامي، كي نقليوه كي نسخنو الزيت ما نسخنوهاش نار قويه باش الزيت. سميره ايواز عسلامه، يا با سوسي. مقروط العسل. بونجور نازيه. نو سي با لا بات ديير، راني جي اكسبليكي من قبل. باردون، نحط الزيت باك تسخن ونجي نكمل. جي اكسبليكي من قبل في الديبيو تاع اللايف. هاي ديك لاباط تاع البارح ما عجبتنيش. بوركوا؟ باسكو اليوم الصباح كي قريت حبيبه جات ممسوحه، ما تحلت ما والو، بصح جاتني ممسوحه. جي با ايمي. هاوليك je risque pas de me tromper parce que c'est pas pareil du tout. vous voyez هايليك جاني ليس. voyez تاع الفارينه اللي فيه تاع الفارينه والدقيق المويا. دونك جي با ايمي. هو ما جاش كاتاستروف، العسل دخل لداخل وشوفوا طري. شوف هذه تاع البارح، هذه لاباس تاع البارح. جي با ايمي. الوغ كوم قعد لي شويه دقيق لو رونار، لا غروس سيمول تاع لو رونار، قعدت لي هكذا حفينه درتها. هاوليك شوفوا ماشي كامل كيف. شوفوا هذا، اتوندي، شوفوا هذا وشوفوا هذا. مش عارفه الا ماهوش يبان لكم بالك. هذا راه حرش عليه، نحبونا هكذا، نحبو مرمل. فوايي شوفوا هذا هو المقروط اللي جادور. دونك دوكو راني ندير فيه. بو عليا ما سخنتش، ما حليتش، ما شعلتش على الزيت. هذا وين. فوالا الزيت نخليها تسخن افو موين. العسل راهو تري بيان، ما راهوش عاقد. دونك هادي نخبيها، نحطها في كونجيلاتور، نجبدها. سي كوا لا فارس؟ وي سي دي اماند. جو في فو مونطري. درت لا فارس البارح، جي بريباري لا فارس البارح، واللي جاو دركا هامليك لي بول دو ناش تاع البارح اللي جي بريباري. هامليك فوالا. دونك العقده، درت العقده تاع اللوز، 3 لوز. هايليك ثلاثة لوز، وحده سكر ماشي معمره،
peut mélanger les deux. Les deux pâtes? Non. Oui, bien sûr, la même marque, le renard. La grosse semoule مع la moyenne. بصح ديروها la grosse semoule. انا خلطت لها غير شويه تاع المويان، درت لها واحد 2 كويير با بلوس. مي خليوه يريح. لو renard il est extra، لازم له الراحه. هذا ما كان. دونك نكمل لكم العقده لا دام اللي قالت لي 3 كيلات لوز، كيلا سكر سكر ان بودر ماشي كلاص، الكيله ماشي معمره، وطميتها وشويه قرفه وطميت بالماء زهر، وجيمي اوسي اون كويير كافي تاع الزبده. فوالا اون كويير كافي تاع الزبده. et j'ai mélangé avec الماء زهر. البقلاوه سي سو سوار. اليوم مع السلامه لي لايف خلاص ان شاء الله ربي يقدرني. جو في اسيي دوك نكملها، ما عنديش بزاف. الوغ 1 2 عندي 5 بول، ما عنديش بزاف الحمد لله، 100 بركه. نكمل اي جو في دورمير ان بو. والله جو في مغوبوزي ان بو باسكو لا جون بو بلو، عينيهم يحرقوا تقول فيهم اون ديغي راهم معمرين بالتراب. ما رقدتش. جو في دورمير ان بو والعشيه ان شاء الله بقلاوه. جو سي با بالك اون فا فيغ مقعده. الوغ مقعده جو بريبار. الا درت المقعده جو بريبار لا بات. جو بريبار لا بات دركا. اي بي قلت لكم البارح المقعده سي مو جو لا في مو جو لا في كيلو في كيلو فارينه نص ريت ليدان، شويه سكر كلاص ونطم بالماء وما زهر. انا هذه لا بات تاعي تاع العرايش تاع تشارك مسكر تاع المقعده. فوالا سي ما بات دوبي توجور. un peu de bien sûr un peu de levure. il faut se oui oui باش نقدر ان شاء الله العشيه ندير لكم لايف باسكو سي بون. اليوم سلام عليكم الحلوه خلاص فيها بركه. فوالا الله يسلمكم. ميرسي بوكو ميرسي. لا سي بون لي دو ديرنيي جور انا ما نحبش ندير فيهم الحلوه. عندنا ديك العاده. نورا حموش ازو العسلامه. ميرسي سميره ميرسي. عندنا ديك العاده تاع نجوزو على الدنيا. هنا هاد قعدت فينا نستقبلوا عيد الفطر عنقه. فوالا نزيد نخليها تسخن غير شويه برك. Combien de mesures d'eau de fleurs d'oranger pour le macarotte? Le macarotte j'ai mis. C'est très simple. La recette elle est très simple. 3 كيلات تاع الدقيق. Pardon, désolé. 3 كيلات تاع الدقيق. كيلة تاع ليدام.
كيله تاع ليدام سمن بالسمن وشويه تاع الزيت با بوكو. الوغ الكيلات تاع لا سيمول بومبي انا درتهم بومبي ماشي غازي بومبي. وليدام نفيضو شويه بيان سور ما نساوش الملح اي ونطمو كيله ما وما زهر. فوالا كيله تاع ما وما زهر. انا ندير نص تاع الكيله مور ما نبلو بليدام ونخليه يريح حيتو سا نخليه يريح واحد السويعه ومن بعد نبل النص تاع الكيله تاع الماء نبلو غير بلي دوا برك ومن بعد نكملوا الكيله الاخرى ونزيدو نخليوه يريح. Alors voilà, باش يجينا بومبي سي de cette façon là. Et aussi, moi je le préfère aussi bombé. Alors, نحطو حبيباتي يطيبوا. moi je préfère نديكم للهيه داكور باش تشوفوا تري بيان. Pardonnez-moi 2 minutes. Et voilà. غانية بونجور، واش بيكي تعيطي لي في الميساجة؟ واش بيك؟ سافا؟ الوغ سافا راكو تشوفوا؟ الا ماكوش تشوفوا مليح يا ربي وشو صاير فيا. فوالا بونجور بونجور غانية بونجور. الوغ سافا فو فوايي ولا والو؟ كو تشوفوا يا اخي نزيد نحبطكم. نو سي بون فو فوايي بيان. الوغ شوفوا الزيت بلوتو شوفوا النار كيش راهي. اي نورمالمون يتبان لكم. سخنت لي هكذا الزيت. فوالا سخنت لي هكذا النار ماشي قويه. فوالا دوك نديرو حبيبه. هاي ما صرا فيا البارح 2 حبات ولا 3 يتحلوا في المقله. صرا فيا صرا تري بيان. بسم الله. ويطيب النار متوسطه باش يطيب في غردو. بيان سور ويكون الزيت تغطي المقروط هاكو تبقى هاكو تشوفوا دو توت فاسون راهو مغطي تري بيان. اي اوسي
اي اوسي ما ينقلبش. ميرسي سميره، ميرسي ما شيري. فوالا ونخليوه يطيب يا اخي نار ما راهيش قاويه تري بيان. ما تكونش ناقصه بزاف يعود يشرب لنا الزيت و يشرب لنا الزيت. دونك لو فو موين. فوالا نجيب حاجه. فوالا راهو يطيب بغردو. بيان سور كي نحيو المقله الاولانيه، كي نحيو هذا وين راهم يطلعوا لي ميساج كانوا حابسين. والله يا سميره شوي مورت الحمد لله. وليدي ولا غير وليدي يما بيرتوربي كي راهو مريض هكذا يما كومبليتمون وهو مسكين واش يقول لي ناديه هضرت معاك صباح وما قلتلكش على يونس. لا غير راه بلا فييفغ سكتي برك ربي يجيب الخير. واش يقول لي؟ يقول لي tu sais يقول لي لازم il faut garder le moral. يقول لي il faut garder le moral. je me dis بلي مانيش مريض نو نورمال نورمال. سميره ولا غير من البارح من البارح كان شويه سافا با. البارح تاني il était fatigué واليوم الحمى لي كورباتور. الوغ انا جي با دورمي. كي كان ما كانش الفيروس كي كان يمرض نورمال كلهم مرضوا. مي البارح نفقد هكذا نفقد شغل بيبي او كون جا راجل مي الله غالب كيما قال لك الواحد عوينه وحده. دونك في كل دقيقه نروح ليه. جي با دورمي ما رقدتش والله العظيم ما رقدت. والله العظيم ان شاء الله راني فطرت اليوم راه فاطر. ميرسي ناديه ميرسي. شتي يا غنيه شفتي. الوغ كي نشوفو حكم روحو صافا نطلعو عليه هكذا نشوفوه نشوفو كيش راه. فوالا هذا هو المقروط ديالي. هذا هو بون راهو واقيلا نجيب ان بلون دوف نديرو في اللوز. راهو يخرج لي شويه اللوز بعدا نزيها نيكزاجير با ماشي بعدا البلون دوف ما ديريش باسكو راهو يتفتت شويه. directement في العسل. فوالا انا نطفي نكمل نديرو كامل ونديرو البلون دوف في اللوز باسكو راه يخرج لي شويه لوز اي بي اوسي باش ما ينحرقش. فوالا الوغ باغ اكزومبل دوك هنا راني طفيت الفرن حتى كي نكمل كامل المقروط ونجي نقليه. باغ اكزومبل المقله سامحوني مانيش نقرا. الله يسلمكم ميرسي بوكو ربي يشفي كامل المؤمنين. Non, je l'ai pas emmené chez le médecin. Les symptômes ماشي بعدا 100% كورونا
باسكو على بالكم ما خرجش كامل من الدار. il est pas sorti و il est très maniaque. انا ولا غير كي يلاقي علينا القضيان كي نخرجوا نقضيو ايتو كي يلاقي علينا لي ساك يرفدهم ولا كونت يفيد افيك موا با نفرغوا كامل نقيوهم نغسلوهم نمسحوهم لي يتغسلوا لي يتمسحوا ولا غير يروح ديريكتومون يغسل يديه. لا تري بيان سي مان. اوكي تتكتب مي انا جو بونس با que c'est le coronavirus parce que ما خرجش il fait très attention. بالك قاسو هو يعني on espère. انا راني نقول ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. كان هو مسكين il me dit ça يقول لي نو الانسان يخمم البوزيتيف و يعني ومؤمن الحمد لله مؤمن. فوالا الوغ نخليوه اولا راهو بوسو ولا تمسوه لازم نسايس عليه. دونك باغ اكزومبل راني مازلني نقلي كي ندير لا دوزيام مقله تتنقله هادي نخليه هاد المقله الاولانيه نخليها في العسل حتى وين نحي لا بروميير مقله لا دوزيام مقله سيتادير نخليه او ماكسيموم في العسل. فوالا ما جو لو لاس نخليه ان بتي مومون ومن بعد وي ومن بعد نحيه. ولينا نخافو ولينا قلت لكم واحد راسو يوجعو هو الى مال على لا تيت دي كورباتور اي دو لا فيèvre بروبليم ريسبيراتوار ما عندوش بور لو مومون الحمد لله وان شاء الله. ميرسي بوكو دالينا شكرا ميرسي بوكو. ان شاء الله ربي طاهره عليه وعلى المؤمنين كاملين. دونك فوالا الزيت باغ اكزومبل راكم على بالكم نورمالمون هذه الناس الكل يعرفوها كي يكونوا ديميات هكذا تاع الدقيق ولا تاع اللوز خرج ولا لازم نصفيوها. الله غالب ورمي لي تري بون وشباب وبنين بصح لازم نتعبوا معاه. دونك لازم نصفيو الزيت داكور مي زامي باسكو هادوك لي ميات هادوك هما اللي يكسروا لنا المقروط الماجي ستادير اللي نزيدو نقليوه. فوالا الوغ اش ندير دركا انا نخرج هذاك من العسل فيت في ونوريه لكم وما نشدكمش بزاف. ساهية مامغي الحمد لله يسلمك حمد رايك يسلمك. وي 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 المقروط سي كوم سا مقروط. انا ولا غير البارح هدرت مع ديدي مع خويا الكبير جو سي با الا راهو معانا قلت له نقول لك حاجه قلت له المقروط انا من قال لي انا اللي سبقت الهضره قلت له جي بور بور سو سوار قال لي وعلاه قال لي دوبوي كون قال لي المقروط تاعك توجور شباب. دايوغ هضر مع ناديه اختي راح عندها يا كالكو جور قالها شفتي راحت وخلاتنا المقروط هي اللي ما ديره لنا هي. دونك مسكين وغا سا ما في دو لا بين. بون بريف قلت له لا قلت له خاطر العشيه حنديرو ما نخليهش يريح الوغ كو موا جو لو لاس نخليه يريح سوا لا جورني سوا لا نوي. دونك فوالا لا جا شباب وتعرفوني الحاجه كيما تكون شابه نقول لكم نو ما جاش شباب نو الي با بون. فوالا جو دي انا نحي المقروط هذا نجي نحيه هنا قدامكم. اي فو فوايي ما درتش بزاف معاني نزيد ندوق الجيران. فوالا كاينه هاد المقيله فيها بركه وهادو وقعد لي حربوش واحد. فوالا دونك ما درتش بزاف تري بيان.
اي بي اوسي ما نحبوش الصفر، نحبو محمر. شويه شروطي كبار. دونك فوالا. عزيز بوغانيم سلام عليكم السلام. ايه غنية شفتي لو كان راكي هنا شفتي. Je te laisse ta part, y a pas de problème. Aucun problème. Avec un très grand plaisir. وكاينة تاني كاينة وحدة ابوني جو سي با سي elle est avec nous. غادتني مسكينة قالت لي كي شتك نزيهة هضرتي على مقروط العسل. Elle habite à Istanbul. قالت لي كي هضرتي على مقروط العسل جو فودري بيان افوار لا مارك تصوريهولي ولا الدقيق. قلت لها نو، قلت لها والله غير عندي لو غونار لا غروس سمول وشنو ندير ان ميلانج. قلت لها سي تو فو الا عندك لوتوريزاسيون باسكو اون اون بلان كونفينمون. دقيقه دوك نكمل لكم. نو شكون اللي قال لي يا ربي سي فو ميتي لو دو فلور دورانجي جامي. لا واش درت له العسل كان هكذاك عاقد. الوغ حطيته يسخن مور ما سخن سخن شويه با ماشي حتى يغلي بيان سور خاطر يتعسلج يولي لنا يابس. سخن شويه برك نحيته من لو فو وخليته سادير يبرد. الوغ كي قريت المقروط سخون حطيته في العسل بارد. يسلمك جميله سكان ميرسي. الوغ نكمل لكم. قلت لها لا دام 16 قلت لها لا دام قلت لها شوفي، قلت لها الا عندك لوتوريزاسيون باش تجي نقسم معاك لا سيمول، وإلا ما عندكش نتلاقاو ان شاء الله مور العيد نخلي لك تبيسي ما نخليهولكش في قلبك. لا بوفر جو مي ا سا بلاص. دونك فوالا انا هاوليك واش قليت. enfin pour le moment hein. قلت لكم انا نحبو هكذا مرمل ما نحبوش ليس باسكو لاباط تاع البارح نو. دونك فوالا نكمل انا هادو ونكمل هاد الحربوش هذا اللي قعد لي والصحه والهنا. سمية سلام على السلامه. نخليه يبرد شويه، زيدوا قعدوا معايا شويه لو طون يبرد باش نقسم لكم حبيبه تشوفوها لداخل. اي فوالا دونك اون ا فيني لي بول دو نيج. المقروط تاني très bien سميرة بارفي امبيكابل. ربي يعاونكم اللي راهو يطيب في حلوة العيد واللي راهو يدير في المقروط واللي راهو يدير. ربي يقدر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. سي ما جوا ولا vous pouvez pas imaginer. alors اللي داروا تشاركوا جاهم الشباب برافو. j'étais contente والله العظيم غير j'étais contente. سمية شكرا ميرسي ميرسي. الحمد لله يا ربي الحمد لله. voilà donc franchement j'étais contente. يسلمك جميلة يسلمك. merci beaucoup. je fais baklawa en ce moment. bah oui, y a pas de problème. De toute façon baklawa turc c'est pas sorcier hein. Anna, je vais la faire ce soir. alors le live à كالعادة je vais faire un petit plateau باش ما نطولش معاكم. et je vais faire aussi baklawa roulé. et peut-être ندير تاني un boudin. mais alors un boudin
تاع المقعده بالغرس باسكو بقلاوه سي تري رابيد ما فيها والو surtout كي نديرو une petite quantité donc on va faire baklawa roulé quelques boudins et on va faire un petit moule تاع بقلاوه ترك نديرها بالجوز وانتوما ديروها باش تحبوا نديرها بالجوز la garniture avec un peu de pistache fleur flora. يسلمك merci beaucoup merci ربي يحفظكم شكرا et merci pour vos messages البارح. alors يسلمك نصيرة نايت merci beaucoup يسلمك والله غير سي با المقروط اللي لا joué sur le moral c'est beaucoup plus سي وليدي والله غير وليدي كي شفتو هكذاك البارح جيتي فريمون donc voilà الله غالب on est comme ça on est maman poule c'est tout à fait normal voilà Inch'Allah, je vais poster. دوك نكمل المقروط هذا je vais poster. حبيت نحل لكم حبيبه مازالو سخون. حاج بالموس نحلها هكا سي ميو. شوفوا بون comme toujours نقول لكم انا هاد يسلمك جميله ميرسي انا كل يوم نقول لكم الحاجه كي تكون سخونه on la juge pas quoique des fois même سخونه يابسه دونك المقروط حتى يبرد العشيه ان شاء الله وإلا كنا منحيين ان شاء الله je vais goûter devant vous et والله والصيام اللي في فمي نقول لكم la vérité. Voilà. هذه هي. Donc voilà mes amis, la chia inchallah انا دوك نكمل je vais poster les recettes les ingrédients plutôt تاع البقلاوه et peut-être المقعده aussi peut-être. Voilà. Donc هذاك هو انا نخليكم نكمل انا باش ما نشدكمش سيتو باش ما نشدكمش معايا. لا قليتو لا مقروط العسل المقلي هذاك مقروط الكوشه سي حاجه اخرى. نو شوي كونطونت انا المقروط نعرف له شوي كونطونت. لا تري بيان. تاني ماشي مليح هذاك الحبه اللي نعسلوها نروحو نرفدوها تلصق لنا في التبسي تلصق في العسل ويدقدق نو مقروط لازم سكيفو فو با يابس ويفو با مبسس تاع العجب دونك سي بون. ميرسي ان شاء الله كاملين ديروا المقروط مقروط العسل ولا اوت شوز et vous allez tous réussir vos gâteaux et وان شاء الله vous serez toutes satisfaites باذن الله. دونك مي زامي نقول لكم بقاو على خير لايف خفيف. انا وريت لكم المقروط. يسلمك نسيمه ميرسي. Il n'y a pas de souci. Je mets dans les caissettes directement. انا لا نقول لك حاجه نقول لكم برك حاجه برك والله العظيم غير مقروط العسل بون سي با بور مو فونتي ولا مانيش نزوخ ولا مي انا مقروط العسل كي نديرو عييت باسكو حنا وحدنا ما يجينا حتى واحد غير انا وليدي تو سا دونك لا دوزيام تأسيله ما نعسلوش نعسلو خطره وحده تري بيان العسل يدخل له لداخل ما نعاودش نعسلو اون دوزيام فوا سو كي في او مومون دو كي نروح نحط في التباسه ايتو نهار العيد نحطو في لي كيسات مي هاد العام في الجزائر كاين لي كيسات الومنيوم انا عندي غير اون بابيي
Donc ça vaut pas la peine. حاجة العسل ما تجيش في les caissettes en papier. Donc c'est pour ça que تحبوا ديروا في les caissettes, c'est très joli bien sûr. تحبوا تخليوه هكذا خليوه هكذا. Moi je vais le laisser comme ça à l'ancienne. Donc voilà. Mais والله ما نعسلو une deuxième fois. ما نعسلوش باسكو يكون حلو العسل تخلو لداخل يكون فريمون تري بيان ويقعد مازالو يبرق مازالو شباب دونك خليه نقصان شغل ونقصان سكاكر فوالا يسلمكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله à ce soir je vais poster les ingrédients تاع البقلاوه وإلا درت المقعده aussi je vais poster et à ce soir d'accord صحة فطوركم بقاو على خير à ce soir بإذن الله السلام عليكم